هوبا جينا بقى للكلام اللي انا مستنيه من اول يوم او من ساعة ما خسرنا السوبر. هو ده الكلام الحلو، هو ده الكلام ايه اللي يمشي الريق كده. بص يا سيدي، بيقولك بفرمان من كولر، بفرمان من كولر عودة سيد عبد الحفيظ وخد ده فاشل، مش نافع. ليه؟ علشان كان قاعد على الدكة ما بيزعلش الحكام. هذا لا يعقل يعني يا جماعة. بالعقل، بالعقل مش بحاجة تانية، اقسم بالله. تفتكر ان مدير الكوره مهمته ان هو يزعل الحكام؟ ايا كان بقى اللي كان بيعملوه كابتن سيد ده كان بيأثر ما بيأثرش، حاجه كويسه حاجه مش كويسه، مش بنتكلم في صح وغلط. بس تفتكر ان منصب مدير الكوره، انت كاعلامي، اعلامي ما بتكلمش كمان في عقليه مشجع، انا بتكلم في اعلامي، كاعلامي، شايف ان منصب مدير الكوره بيتلخص في ان انا ازعل الحكام بس كده؟ وكولر فجأة كده يعني الراجل ده هو ماتش، ده هي بطولة. الراجل كسبان 5 بطولات، هي بطولة، بطولة اللي خسرها، بطولة اللي خسرها، وخسرها بجون من رجل الجزاء، من ضربة جزاء، يعني مش كرة ملعوبة كمان. فاهم انت ازاي؟ الاشاعات بقى تطلع، لا وخد بقى الجديد. سواء كابتن خالد، اركن كابتن خالد على جنب. امام عاشور هيغيب عن اول مباراة بسبب المستوى السيء اللي هو ظهر بيه في ماتش الصور. يا جماعة نستهدى بالله ونصلي على النبي، نستهدى بالله ونصلي على النبي، ونراعي ربنا في الكلمة اللي بنقولها، ونراعي ربنا في الخبر اللي بنقوله. ما انا ممكن اقول لك الخبر بطريقة ما هو خبر صح، ممكن اقول يعني ممكن مثلا استبعاد امام عاشور في مباراة مصر مثلا اللي هو اول ماتش النادي الاهلي يوم التلات ان شاء الله. طب ممكن فعلا يكون ده حقيقة، ولكن مش بسبب الاداء السيء اللي كان في ماتش السوبر، لأي سبب تاني، لأي سبب تاني. وممكن يكون بسبب الأداء السيء، بس أنا أوصله لك إن الراجل خلاص مبقاش مقتنع بإمام فجأة كده في يوم وليلة بسبب ماتش، مبقاش مقتنع بيه. وصل لك؟ وفي فرق بين إن أنا أوصلك المعلومة كما هي زي ما هي، ما أضيفش أنا إيه التاتش بتاعي. يعني ربنا يهدي، ده اللي أنا أقدر أقوله، ربنا يهدي.